مساء الخير. الآن بدنا نتكلم عن شيء للسعلة اسمه كوف ايد. كوف ايد هو مكون من أعشاب طبية عايشة عندنا، يعني بنزرعها هون عندنا ببلادنا. هيدي الأعشاب ما إلها أي مساوئ جانبية. مثلا أول شيء مثلا الزعتر، في مثل انجليزي بيقول لك هو بيتعجب انه اذا في بيت قدامه زعتر، وهول الاولاد بيعانوا مثلا من الهوبن كوف، من الشهوء الى اخره. في الزعتر، في السالفيا اللي هي البابونج، عفوا المرميه، العزقان. في الكامومايل اللي هو كذلك مهم جدا بالنسبة للسعلة، يعني هو بيريح. في المليسا اوفيشيناليس. في الفينيكريك الحلبة، كذلك الأمر مهم جدا للقضاء على السعلة. وفي المنثى أكواتيكا، هذا كذلك الأمر هذا مهم جدا لحتى نقضي على السعلة. وإذا كانت وفي الأورتيكا أورنس اللي هي الرئيس، الاورتيكا اورنس كذلك الامر. بعض الاحيان يمكن الحساسيه او التحسس عم يؤدي الى السعله. في اكليل الجبل، والاهم شيء في البروبوليس اذا بعض الاحيان في التهابات بالمسالك في الشعب الهوائيه. وفي السان فلاور اللي هي مهمه جدا جدا، هذه بتساعد على تنظيف يعني الشعب الهوائيه الموجوده بالرئتين. هي الاعشاب كلها هي امنه جدا. الشخص بيقدر يستعمل ملعقة كبيرة بشوية مي فاترة مرتين 3 مرات باليوم، ما إلى أي مساوئ جانبية، والحقيقة عم تعطي نتائج كتير كتير إيجابية وعم تقضي على السعلة، وخاصة إذا بعض الأحيان إذا التحسس هو اللي عم يؤدي إلى السعال.